كان يا مكان في قديم الزمان، في بلاد بعيدة على العيان. واحد البلاد كانت من زينة البلدان. كان عايش فيها واحد التاجر لاباس عليه، الرزق فيض عليه من كل مكان، وعنده من المال اللي يتحرق ما يتم. كان من كبار القبيلة، الكل كان يحترمه ويقدره، كان همه وشان. وهذا التاجر يا سيادي عطاه ربي من الدرية بنية وحدة لا غير، كانت هي الضو ديال عينيه، سماها الغالية حيت عزيزة عليه وبزاف. كان كيخاف عليها من نسمة الهوا، كان مفششها وما مخليها ناقصها حتى شي حاجة. اللحن اللي علات عليها فمها كتحضر وفي الحين. ايوا يا سيادي، الغالية كانت بنت غاية في الجمال، كانت ذكية ورزينة وحكيمة، ومن خوفها من باها ما كان كيخليها لا تخرج ولا تضج، ما تحط رجليها في الباب الا ورجليها على رجليه، ما كتخطاش العتبه ديال باب الدار. ما كانش المخلوق ولا الطير يشوف زينها. النهار وما طال يا سيادي وهي جالسه غير في الدار بوحدها، ما كاين اللي نوسها لا فوحدها. من بعد ما توفات امها بقات مسكينه غير بوحدها، ما معاها غير الخادم ديالها اللي سميتها فطومه. الخادم فطومه كانت موصيها التاجر ما تفارق بنته الغاليه حتى لحظه، وديما معاها وعينيها عليها. وهكا كانت حالة الغاليه، كانت كدوز نهارها غير في الدار، وإلا ضاق بها الحال وقنطات كانت كطل غير من السرجم ديال بيتها، وكتبقى تشوف الغاشي اللي غادي واللي جاي. الغالية ولفات تشوف الناس وبدات كترتاح لشوفتهم، ولات حافظاهم وحافظة عوايدهم. ومن بين هاد الناس اللي كانت كتشوف كان السي الفقيه اللي ساكن في الدار اللي شادة عليهم. كان شاب متدين مصواب وعايش وحداني في الدار اللي كانت هي الدار ديال المسيد ديال القبيله. وهداك المسيد سيادي كان كيعلم فيه الوليدات الصغار، كيعلمهم يفكوا الخط ويحفظوا القران. كان شاب تتبان عليه الحشمه والوقار، عينيه من الارض ما تيهزهمش، محترم في مشيته وفي لباسو. الحاصل كان شاب ثقيل، كان الكل في ديك القبيله كيحترمو وكيحبو بسبب السلوك والاخلاق ديالو. ايوا الغاليه يا سيادي، نهار بعد نهار ولفات تطل من السرجم وتشوف الفقيه، ولفات تسمع صوته وتسمع الدرس اللي كان تيقرا مع الدراري الصغار. ايوا المسكينه طاحت في غرامو بلا ما تحس، ومن كثرت ما كانت كتراقبو ولات كتعرف عوايدو، ولات كتعرف عليه الشاده والفاده، وقتاش يدخل ووقتاش يخرج. وبشويه بشويه ولات كتزعم، ولات كل يوم تصبح عليه وهو تيرد عليها بالكلام، ولكن بالوقار وبالاحترام. تيجاوبها الفقيه وهو عينيه نازلين للارض، ما كيهش فيها عينيه. ايوا يا سيادي، مع الايام ولات بنت التاجر في قلبها كبار الغرام، ولات ديما جالسه ومهمومه وتفكر. حتى النعمه ما بقاتش كتذوقها، النهار وما طال وهي مقابله غير الفقيه من السرجم. ايوا فطومه اللي ما كانتش كتفرق الغاليه حسات وعرفت شغل بالها، وحتى الغاليه اعترفت ليها وخوات لها المزيوده كامله. ولكن اش عندها ما دير الغاليه؟ عارفه باها ما يقبل بزواجها الا لشي شاب يكون من عائله ولا من اكبر التجار في البلاد. اما الفقيه شاب دريويش، ما كانت غادي تشفع له عند التاجر لا طيبته ولا اخلاقه ولا حتى زينو. ايوا يا الحباب، الفقيه كان ديما مشغول بخدمته في المسجد وبالعباده، وحتى من وقت الفراغ ديالو كان كيخصو لقرايه القران. وفاش كيسالي
كيحشي وجهو في الكتوبة ويبقى يقرا ويعمر راسو بالعلم. اما بنت التاجر نعاتها ما بغات تنوض من نهار وما طال وهي كتراقب في السرج. ايوا في واحد الصباح من صباحات الله، من بعد ما قالت له السلام عليكم السي الفقيه، جاوبها وقال لها وعليكم السلام، وهي تسولو وقالت ليه ايوا تنشوفك ديما تتقرا الكتوبه. ايوا انا عزيز عليا نقرا. اياه انا كيعجبني نقرا الكتوبه، وقريت بزاف ديال الكتوبه في علوم الدين والفلك. ايوا مزيان. ايوا قول لي، واش عمرك قريتي كتاب كيد النسا؟ كيد ننسى؟ لا ما عمرني سمعت بهذا الكتاب. قال الفقيه كيجاوبها هو حامي راسو وعينيه في الارض ما كيهزهمش فيها، وبقات كل صباح كتصبح عليه وتسولو نفس السؤال حتى هو تيجاوبها بنفس الجواب وتيمشي في حاله. ايوا يا سيادنا دازت الايام اللي غير قليله، وفي واحد النهار الغاليه طلبت من طامو توجد ليها القدره من الفاخر وتعمرها بالزيت الزيتون، وكل صباح كتحط تحت السرجم ديال بيتها. قالت مع بالها هو ديما كيخرج وراسو ديما حاطو الارض ما كيهزوش من الارض، ودابا نشوفو شكون اللي يغلب، واش انا ولا هو. وهذا الشيء اللي كان ملي خرج الفقيه من دارو وعينيه في الارض كيف العاده لقى القدره عامره بالزيت ديال زيت الزيتون وقدامه، والغاليه اللي بقات عاسه عليه من السرجم غير شافته وقالت ليه صباح الخير. جاوبها الفقيه وهو يقول ليها صباح الخير بنت الناس، وهو حادر عينيه في الارض. واحد شويه هز عينيه وهو يشوف جهه القدره اللي كان خيالها معكوس مع ديك القدره اللي حطاتها، ومع زيت الزيتون عطى المفعول وولات بحال شي مرايه. وكانت بالنسبه ليه صدمه كبيره حيت شاف بنت غايه في الجمال سبحان من خلقها وصورها، وبالصدمه مسكين دغيا دور وجهه للجهه الاخرى باش ما تبانلوش، وقلبو بقى كيخفق بالزربه. وهي تقول ليه شنو كدير السي الفقيه؟ الا ما بغيتيش تتكلم معايا وعينيك في عيني على الاقل شوف غير في القدره، خلينا نتبادلوا الكلام والحديث. وعلاش بنت الناس غادي نتبادل انا وياك الكلام والحديث؟ راه هادشي راه حرام في الدين. ايوا انا السي الفقيه نجيك مال الاخر. انا راني بغيتك تجي تطلب يدي من با، والزواج ما هو عيب ولا حرام. ايوا سيادنا الشاب فهم باللي بنت التاجر راها مولوعه بالغرام، وحتى هو ما قدر يقاوم داك الزين الفتان. تبسام الفقيه وهو يقول ليها ايوا وشنو المعمول يا بنت الناس؟ انتي فين وانا فين؟ انا راجل على قد حالي وفقير ودرويش، باك تاجر غني مستحيل يرضى يزوجك براجل في حالي. جاوباتو الغاليه وهي تقول ليه ايوا يا السي الفقيه، ما تنساش راني كنعرف عليك الكبيره والصغيره، وعارفك كتملك غير ديك الدار. بيعها وبها دفع صداقي وخلي الباقي عليا. ايوا واخا يا لاله البنات، هذيك الدار راه واخا نبيعها راه ثمنها قليل وما يرضاش به باك، ونقولوا على لا رضا كاع وتزوجنا وفين غادي نسكنوا انا وياك؟ والسي الفقيه غير دير بكلامي وبيع ديك الدار وشد ثمنها، ومن بعد انا نقول لك اش دير. ايوا يا سيادي، هذا ما كان. باع الفقيه الدار وخرج من النهار التالي ومشى وقف يتسنى الغاليه تطلع عليه من سرجمها، وغير لمحها في القدره خبرها باللي باع الدار وشد الفلوس، سولها شنو خصو يدير وهي تقول ليه دابا ما عليك غير تمشي عند با وطلب يدي منه، وعطيه كاع داك الفلوس اللي بعتي بيهم الدار.
واجي لهنا بعدا نقولك، وخليني بعدا نقولك بلي واحد الحاجه انت راك ما عارفهاش. شنو هي لالا؟ بايا السي الفقيه راه راجل صعيب وكيخاف عليا، ومن حبتو ليا ما بغاني كاع نتزوج. الزواج كاع اللي كيجي باش يقصد بابي كيقول له وكيكذب عليه باللي بنتي بكمه وعمية وما كتمشي كاع. ايوا غير كيسمع الخطاب هاد الكلام كيهرب. داكشي علاش نوصيك قول ليه الا قال لك والو انا باغي بنتك ومنها نخلق، قول ليه انا راضي بها كما كانت، ويلا شرط عليك شي حاجه قبل كاع بالشروط ديالو، ودير الشهود على الكلام، واكد عليه مزيان باش يعجل في هاد الزواج ويحدد معاك الميعاد باش ما يلقى لك حتى سبه. ويلا درتي هاد الشي كون متاكد غادي يقبل. ايوا يا سيادي، الغاليه زاد تاكدت عليه بلي باها ما يبغي يستقبل الخطاب في الدار، داكشي علاش خصو يمشي عندو للسوق. عطاتو النعت والمواصفات ديال الحانوت وقالت ليه راه با راجل معروف في السوق، غير سول عليه الصغير والكبير غادي ينعت لك. ويوا هذا ما كان يا حبابي. مشى الفقيه يجري للسوق عند التاجر عيسى من بعد ما نعتو ليه الناس الحانوت. دخل عنده ولقاه جالس في المقعد ديالو، لقى عليه السلام وطلب منه يد بنتو حشمان. جبد الفلوس ديال الصداق ومدهم ليه قدام العيان، وهو يرد عليه التاجر وقال ليه ولدي راه بنتي ما كتصلح للزواج، راها عمية وبكمة ما كتحرك ما كتمشي. جاوبو السي الفقيه وهو يقول ليه وهو بكل ثقة في النفس اسيدي انا راضي بها وبكل عيوبها ومستعد نشهد الناس على هاد الكلام. انا نعطيك صداقها ونتزوجها. بقى يا سيادي التاجر كيأكد عليه ويعاود بلي البنت راه ما تصلح للزواج، والفقيه غير ما زايد في الاصرار حتى ما بقى قدام التاجر حتى شي حل الا يزوجوا البنيه. الفقيه فرح وما قداتو فرحه، وحتى الحاج عيسى ما كانش من العاكزين، دغيا رسل من ورا الفقيه ودغيا كتبوا عقد الزواج وتسلم التاجر صداق بنته ووعدو باش يصيفطها ليه عروسه في النهار التالي. ايوا يا الحباب، خرج الشاب من الحانوت وهو طاير بالفرحه، حلم حياته واخيرا تحقق حيت تزوج بالغاليه اللي اختاراتو من بين كل الشبان ديال القبيله. ومنين صبح الصباح الفقيه الشاب سمع الدقان في الباب، وغير حل الباب لقى جوج رجال هازين واحد المرا كبيره في السن. دخلوها وحطوها وباركوا ليه الزواج. الفقيه تعجب من ديك المرا اللي قدامه، هادشي بقى غير كيشوف، حل عينيه مزيان وكبرهم كل عين يا عين. هادي ماشي الغاليه، وزيد عليها ما كتحرك ما كدوي. المسكينه غير كتبسم بحال شي هبيله. ملي سولهم وقال لهم شكون هادي جاوبوه هادي مراتك مولاي السلطان. الفقيه فهم البلان وعرف بلي الغاليه دارتها به، رزاتو في فلوسو وفي رزقو ضيعاتو وفي هاد المسكينه وحلاتو. ايوا تفكر ملي كانت ديما كتسولو واش قاري كتاب حرب النساء، حياني على بهوت النساء. ايوا خرج المسكين كيجري ويعترف جلايلو، وقف عند السرجم وبدا يعيط ليها وافينك وافينك هذيك الخداعه فينك. حلات الغاليه السرجم ديالها بشويه عليها وطلات عليه وقالت ليه ايوا السي الفقيه واش قريتي كيد النساء ولا مازال؟ الفقيه عبس وجهه وجبد الشر من عينيه وبقى غير كيشوف فيها ما عرف ما يقول. الغاليه بقى فيها وقالت ليه ايوا حتى دابا
ما وقع والو يا سيدي، كيما وحلتك نفكك، ولكن وعدني تزوج بيا. وعلاه انا دابا باقي نثيق فيك؟ بسببك بعد داري وكل ما كنملك، ودفعت الفلوس للصداق ديال هاد المخلوقه، وتبعت كلامك حتى حصلت هاد الحصله. غير تهنى، انا باقا على وعدي وباقي باغا نتزوج بك، وهادشي اللي درت كامل راه داخل في الخطه. هادشي كله غير على ود باش نغنيك، وملي تجي تخطبني با يقبل بك، راني عارفه انا با راه واخا تبيع حتى 10 ديال الديور راه ما يقبلش بك. والله يا بنت الناس ما بقيت فاهم شي حاجه من هادشي اللي قلتي. غير سمعني وفهمني، التاجر اللي تزوجتي بنته غني، وغني حتى من با، وعنده من الموال ما كتعد ولا كتحصى. ودابا خصنا غير نكمل الخطه. ودابا حل ليا ودنيك مزيان وسمعني اش غادي نقولك. غادي تمشي يا سيدي للسوق، وغادي تشري حمار حاشا السامعين، يكون هزيل ومجرب ما فيه ما يتشاف. ديه للدار وهز مرتك على الحمار وسير بيها للسوق، طلب وسعى بيها. ايوا صافي، هادشي اللي بقى، غير نطلب ونسعى. شحال غادي نصور زعما؟ لا ريال ولا جوج. سكت سكت وسمعني، خليني نكمل كلامي وما تبقاش تقاطعني. راه الخبار غادي توصل عند نسيبك، واكيد ما غيعجبوش الحال، وغادي يطلب منك تطلقها ويرجع لك الصداق. ولكن انت خصك تكون مصر على كلامك وما تطلقها حتى يعطيك وزنها دهب. ايوا يا سيادي، الفقيه مشى في الحين ودار اللي قالت ليه الغاليه، ركب مرتو فوق الحمار ومشى بها للسوق يطلب ويبرح. صدق على الله يا المحسنين. وبدا يدور بها في السوق، يا من يعطيه شي لهاد الناس، يا من يحن في هاد المسكينه. صدق على الله يا اهل الجواد، رحموا هاد المسكينه باش ما سخاكم الله. راها ما كتمشي ما كتحرك، داروا به الناس وكل واحد يمد يديه باش مسخه الله. خرجوا عند التاجر حتى هما، ووصلوا الخبار لعند باها الحاج عيسى. خرج من حانوتو مسكين كيجري ويعترف جلايلو. قصد الفقيه وهو يقول ليه: اشنو كدير؟ واش خرج لك العقل؟ وصلت بيك تهبط بنتي للسوق وتطلب بيها فوق هاد الجيفه؟ اشنو يقولوا الناس الا سمعوا يا سيدي بلي نسيبي العزيز راه كيسعى مرتو اللي بنتي انا؟ ايوا يا سيد الحاج، هادي راها مراتي وانا حور فيها، بغيت نطلب الصداقه بها حيت كتشوف انا فقير ومحتاج وما قدامي غير هاد الحل. ولكن ولدي انا راني ما غشيتكش، وراني علمتك بعيوب بنتي وانت وافقتي. وزيدون انا راه سمعتي سابقاني، وراه الناس كامله كتعرفني وكدير لي حساب. الكبير والصغير في هاد البلاد كيعرف قيمتي. ويا ويلو اللي يهني ولا يهن بنتي. ايوا يا سيدي، جاوبوا الفقيه وهو يقول له: اياه سيدي، عندك الحق. انت النهار الاول ما خدعتيني، ما ضحكتي عليا وبعيوب بنتك وكلشي قلتيه ليا، وانا رضيت بعيوبها وباعتذاري على قبلها. وحتى دابا انا باغي مرتي وراضي بيها وما باغي نطلقها ولا نفرط فيها. ايوا وعلاش تزوجتيها يا وليدي؟ تزوجتها يا نسيبي العزيز باش نترزق بها، هذا ما كان ومازال حتى لدابا هذا هو غراضي بها. ايوا الناس يا الحباب كلهم جاو مع الشاب وقالوا له راه عنده الحق، وهذه راها مرتو هو حر بها. ايوا هنا التاجر تكلم وقال: حتى دابا سيدي نرجع لك صداقك وطلق بنتي. اوهو يا سي الحاج،
انا ما نتفرق على مرتي. التاجر عرض عليه الضعف ديال الفلوس، ولا الفقيه بغى يوافق. والو، راه مرتي وما نتفرق عليها. بقى التاجر يزيد في المبلغ حتى وصل معاه ياخد وزنها ذهب. ايوا يا سيدي، الفقيه هنا وافق ويطلقها وياخد معاه السرير عامره بالذهب. ومن تما مشى يجري عند الغاليه. غير طلات وشافت السرير في يديه، سولاتو واش نجحت ليهم الخطه، واش الحيله مشات هي هذيك ولا لا. وهو يجاوبها الفقيه وهو يقول ليها: اييه لالا، ها هو الذهب معايا. الغاليه عاودت سولاتو: ولكن واش متاكد هذاك الذهب ما مزورش؟ حيت انا راه كنعرف التجار وكنعرف فعايلهم، وماشي بعيد يكون غشك. ايوا كي غادي ندير لالا نعرف انا هاد الذهب واش مزور ولا حر؟ ها انت سيدي، غادي نصيفط لك الخادم، عطيها السراير ديال الذهب، وانا غادي نعطيهم لجارتنا وهي تعرف واش حر ولا مغشوش، حيت راجلها راه هو كبير الذهيبيه في السوق. ايوا داكشي اللي كاين سيادي. الفقيه عطاه السراير الفطومه اللي دخلت للدار، ما طلعت عاودت خرجت ولا بانت، وبقى هو تحت السرج كيتسنى فيها ترد عليه الخبر. بقى يتسنى النهار كامل حتى تعاشت العشيه وطاح الظلام. وبنت التاجر ما بان ليها الاثر، ما بانت لا هي ولا الخادم ديالها ولا حتى خيالها اللي كان كيبان في القدره. بقى المسكين كيعين فيها طوال الليل كامل حتى الصباح، وهي تطلع عليه وقالت ليه: ايوا صباح الخير الفقيه، كي صبحتي؟ لاباس؟ صباح الخير والربح. ايوا شنو، الذهب حر ولا مزور؟ الذهب؟ اين ذهب؟ هذا علاش كيهضر؟ الفقيه دارت به الدنيا وودنيه بقاو كيصفروا ويصوتوا. ايوا هو يجي في بالو كلامها: واش قريتي كيدنسى؟ غتفكر الحيله الاولى اللي دارت ليه باش تزوج بديك المراه، وعاودت حتى هاد المره دارتها به بنت التاجر. طار عندها وهو يقول لها: ايوا بقى فيا غير ضحكتي عليا، اما الفلوس والذهب ما هموني، ماشي خساره فيك يا الغزال. ضحكات الغاليه وقالت ليه: ما درت فيك غير باش نتاكد باللي بغيتيني بصح وبالنيه، ودابا سير خطبني من عند با. ايوا مدات ليه السراير ديال الذهب حيت تاكدات باللي باغيها بصح وماشي طمع فيها. نعتات ليه هاد المره الحانوت ديال باها ديال بصح، وقبال باها يزوجها ليه. وعاشت الغاليه مع الفقيه حياه هانيه مهنيه بعد ما قراتو بهو تنسى. وكي تنسى قراتهم له بجوج حتى فهمهم ودخلهم لعقله. وهنا حكايتي سالات ومشات من واد لواد، وبقيت انا مع الناس الجواد.